لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين موافقين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين آمنوا كفروا بآياتنا إنا أصحاب المشأمة أولئك هم شر البرية إن الذين كفروا من أصحاب المشأمة أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم من نعمة تجزى وما لأحد عند ربه تجزى